تري بيان. دابا غندوزو للكيسيو 3 مسح حتى تصفروا باش نخرجوا للكيسيو 3. قال لك المونطريو ان البي جي سي دي مونطرو كو بي جي سي دي ديال دوك جوج ديال الاعداد اللي هما دو على بويسونس 1 موان 1 دو على بويسونس بي موان 1 ايكالا دو على بويسونس بي جي سي دي دو ا بي موان 1. تري بيان. دونك خصنا نبرهنو هادي. كيفاش غادي نبرهنو؟ عارفين بان البي جي سي دي كنحسبوها انطلاقا من خوارزمية اقليت ياك لاغيتميتيك دوكليديان ياك. تري بيان. دونك غنديرو دو على بويسونس ا موان 1 مع العلم غنديرو ا غروند بي ا سوبيريور ا بي. تري بيان. دونك 2 à la puissance 1 moins 1 divise 2 à la puissance b moins 1. فاش غادي نضربو 2 à la puissance b باش نوصل على 2 à la puissance 1 نضربوها في 2 à la puissance a moins b ياك. فاش غادي نضربوها هي هاديك. تري بيان. دونك هي 2 à la puissance a moins 2 à la puissance a moins b. دونك فاش غنديرو لا سبتراكسيون طرح غتبقى لينا 2 à la puissance a moins b moins 1. تري بيان. نفس القضيه غنديرو دابا هذا مقسوم على هذا 2 على بويسونس بي موان 1 ديفيز 2 على بويسونس ا موان بي موان 1. دونك فاش غنضربو 2 على بويسونس ا موان بي باش نحصلو على 2 على بويسونس بي غنضربوها في 2 على بويسونس دو بي موان 1 موان 1 نو شفت غلط. فاش غادي نضربوها تعطينا 2 على بويسونس b moins 2 à la puissance de b moins 1. Très bien. On dit la soustraction, je prends 2 à la puissance de b moins 1 moins 1. Très bien. Alors فاش غنبقاو نديرو هاد العمليه شنو كيبان لكم كيتغير البي والا يعني البي والا. دونك حرف حنا لو بي جي سي دي دو ا بي égale le PGCD de B R1 R هو باقي قسمها A على B égale le PGCD de R1 R2 R2 هو باقي قسمها ديال R2 ديال R1 على R2. très bien. وغنبقاو غاديين R2 هو باقي القسمه ديال بي على R1. تري بيان. وغنبقاو غاديين تنوصلوا على لو بي جي سي دي دو ديال R1 سميوه R1 و 0 اللي هو R1 اللي كيساوي R1. دونك لاحظتوا معايا حاولوا تلاحظوا معايا مزيان. دونك هذا امتى غادي يساوي 0؟ الا كان 2 على بويسونس 0 موان 1 يعني 2 على بويسونس 0 هي 1 موان 1 هي 0. دونك خص يكون هذا كيساوي شحال 0. دونك اللي كان هذا كيساوي 0 دونك البي جي سي دي بي جي سي دي ديال ا بي ايكال البي جي سي دي اللي هو هذا ياك قلنا هو ار ان. تري بيان. دونك امتى غادي يساوي صفر؟ فاش غادي يكون عندنا هنا صفر. هذا امتى غادي قلنا هذا الباقي غيكون صفر يعني هذا اللي غادي يكون هنايا هو اللي غنبغيو حنا. دونك فاش غادي يكون هذا كيساوي صفر حنا بغينا هذا اللي غيكون هنا. دونك هذاك اللي غيكون هنا غادي يكون قبل ما يكون البي جي سي دي دو بي ا ايكال اولا الباقي ديال بي على ا او ا على بي كيساوي صفر. كنتمنى تكون الفكره وصلات. يعني فاش غنقول لك ا ديفيز بي غيبقى ار ان غيبقى حتى غيبقى في الاخر زيرو. يعني هذاك الار ان فين غادي يكون هو هنا هو الديفيزور. تري بيان. هو المقسوم عليه. دونك لو بي جي سي دي دو ا بي ايكال شحال ار ان ياك. دونك ومن بعد الار ان غادي نلقاو زيرو. دونك خصنا نشوفو حنا البي جي سي ديال هذا هو اللي قلنا اخر باقي غير منعدم. دونك امتى غيكون اخر باقي غير منعدم؟ هو فاش غادي يكون 2 على بويسونس ار ان. دونك
بي جي سي دي 2 à la puissance a moins 1 2 à la puissance b moins 1 égale le PG égale 2 à la puissance Rn. Yak moins 1. Rn moins 1. Très bien. 2 à la puissance Rn بالنسبة هو le PGCD. PGCD ديال اش؟ ديال AB. احنا دابا خرجنا بكل سهوله. تري بيان. كنتمنى تكون الامور وضحات. يعني غنبقاو نديرو ديفيزيون اوكليديان فاش غادي يكون الباقي هنا صفر. حنا خاص نشوفو عندك اللي غيكون هنا يعني اخر باقي غير منعدم، واخر باقي غير منعدم هو فاش غادي يكون عندنا هاد البيزي ديال ا بي هو البيزي ديال ا بي. دونك 2 على البيسونس بي جي سي دي دو ا بي موان 1 هو البي جي سي دي 2 على البيسونس ا موان 1 2 على البيسونس بي موان 1. كنتمنى التمرين يكون واضح. وبالتوفيق بون كوراج.